بسم الله الرحمن الرحيم. يقول تعالى: لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب أي من اليهود والنصارى والمشركين من سائر أصناف الأمم منفكين عن كفرهم وضلالهم الذي هم عليه، أي لا يزالون في غيهم وضلالهم، لا يزيدهم مرور السنين إلا كفرا حتى تأتيهم البينة. حتى تأتيهم البينة الواضحة والبرهان الساطع. ثم فسر تلك البينة فقال: رسول من الله يتلو صحفا مطهرة، أي أرسله الله يدعو الناس إلى الحق، وأنزل عليه كتابا يتلوه ليعلم الناس الحكمة ويزكيهم ويخرجهم من الظلمات إلى النور. ولهذا قال: يتلو صحفا مطهرة، أي محفوظة عن قربان الشياطين لا يمسها إلا المطهرون، لأنها في أعلى ما يكون من الكلام. ولهذا قال عنها: فيها كتب قيمة. فيها أي في تلك الصحف كتب قيمة، أي أخبار صادقة وأوامر عادلة تهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. فإذا جاءتهم هذه البينة فحينئذ يتبين طالب الحق ممن ليس له مقصد في طلبه، فيهلك من هلك عن بينه ويحيى من حي عن بينه. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وإذا لم يؤمن أهل الكتاب لهذا الرسول وينقادوا له فليس ذلك ببدع من ضلالهم وعنادهم، فإنهم ما تفرقوا واختلفوا وصاروا أحزابا إلا من بعد ما جاءتهم البينة. إلا من بعد ما جاءتهم البينة التي توجب لأهلها الاجتماع والاتفاق، ولكنهم لرداءتهم ونذالتهم لم يزدهم الهدى إلا ضلالا ولا البصيرة إلا عمى، مع أن الكتب كلها جاءت بأصل واحد ودين واحد. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. فما أمروا في سائر الشرائع إلا أن يعبدوا الله مخلصين له الدين، أي قاصدين بجميع عباداتهم الظاهرة والباطنة وجه الله وطلب الزلفى لديه. مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. حنفاء أي معرضين مائلين عن سائر الأديان المخالفة لدين التوحيد، وخص الصلاة والزكاة بالذكر مع أنهما داخلان في قوله ليعبدوا الله مخلصين لفضلهما وشرفهما وكونهما العبادتين اللتين من قام بها قام بجميع شرائع الدين. وذلك دين القيمة. وذلك أي التوحيد والإخلاص في الدين هو دين القيمة، أي الدين المستقيم الموصل إلى جنات النعيم، وما سواه فطرق موصلة إلى الجحيم. ثم ذكر جزاء الكافرين بعدما جاءتهم البينة فقال: إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها. في نار جهنم قد أحاط بهم عذابها واشتد عليهم عقابها، خالدين فيها لا يفتر عنهم العذاب وهم فيه مبلسون. أولئك هم شر البرية، لأنهم عرفوا الحق وتركوه وخسروا الدنيا والآخرة. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية، لأنهم عبدوا الله وعرفوه وفازوا بنعيم الدنيا والآخرة. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن، أي جنات إقامة لا ضعن فيها ولا رحيل ولا طلب لغاية فوقها، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. رضي الله عنهم ورضوا عنه، فرضي عنهم بما قاموا به من مراضيه، ورضوا عنه بما أعد لهم من أنواع الكرامات وجزيل المثوبات. ذلك لمن خشي ربه. ذلك الجزاء الحسن لمن خشي ربه، أي لمن خاف الله فأحجم عن معاصيه وقام بواجباته. ذكر المصنف رحمه الله في هذه الجملة تفسير السورة 7 من طرفي المصحف الشريف، وهي سورة البينة، وتسمى أيضا
سورة لم يكن، وهو الذي ذكره المصنف تسمية لها بأولها كما تقدم نظيره. والمواضع المحتاجة للتقرير عليها 7. الموضع الأول قوله: ولهذا قال يتلو صحفا مطهرة، أي محفوظة من قربان الشياطين لا يمسها إلا المطهر. انتهى. والمذكور في معنى كونها مطهرة أنها محفوظة من قربان الشياطين هو معنى لازم لطهرها، وأما المعنى الذي وضعت له هذه الكلمة فالمقصود أن تلك الصحف كاملة منزهة من كل عيب ونقص، وهو وصف ملازم لها لم ينفك عنها، فمذ كانت هذه الصحف فإن الطهر لازم لها، فهي مطهرة لا طاهرة، إذ الطاهر قد يسبقه نقص وقد يلحقه نقص، وأما المطهر فهو كامل النزاهة والسلامة من الأخباث والأنجاس. والموضع الثاني قوله: ولهذا قال عنها فيها، أي في تلك الصحف، كتب قيمة، أي أخبار صادقة وأوامر عادلة تهدي إلى الصحف وإلى طريق مستقيم. انتهى. والمذكور في كلامه في تفسير الكتب القيمة بقوله أي أخبار صادقة وأوامر عادلة هو أيضا من تفسير اللفظ بلازمه. أما باعتبار حقيقته فمعنى قوله كتب قيمة أي مستقيمة، ومن استقامتها أنها صدق في الأخبار وعدل في الأحكام، ومنه قوله تعالى: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. والموضع الثالث قوله: فإنهم ما تفرقوا واختلفوا وصاروا أحزابا إلا من بعد ما جاءتهم البينة التي توجب لأهلها الاجتماع والاتفاق، ولكنهم لرداءتهم وندالتهم لم يزدهم الهدى إلا ضلالا ولا البصيرة إلا عما. انتهى كلامه. وهذا معنى صحيح. بقي من تمام بيانه أن يعلم أن البينة المذكورة هنا غير البينة المذكورة أولا. فالبينة المذكورة أولا في قوله تعالى: حتى تأتيهم البينة، فسرها بعده بقوله: رسول من الله. وأما في هذه الآية: وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة، فلا يراد بالبينة هنا رسولنا صلى الله عليه وسلم، لأن أهل الكتاب كانوا متفرقين ومختلفين من قبل، فالبينة هنا الحجج والآيات التي جاءت أهل الكتاب، وهي المذكورة في قوله تعالى: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. والموضع الخامس قوله والموضع الرابع قوله: إلا أن يعبدوا الله مخلصين له الدين، أي قاصدين بجميع عباداتهم الظاهرة والباطنة وجه الله، وطلب الزلفى لديه. انتهى كلامه. وتفسير الإخلاص بقصد الله سبحانه وتعالى تفسير غير تام في معناه،
إذ متعلق الإخلاص هو الإرادة، فلم يذكر الإخلاص ولا مقابله في القرآن والسنة إلا مع الإرادة. فحقيقة الإخلاص شرعا إيش؟ ما الجواب؟ تصفية القلب من إرادة غير الله، تصفية القلب من إرادة غير الله. وإلى ذلك أشرت بقولي: إخلاصنا لله صف القلب من إرادة سواه فاحذر يا فطن. والموضع الخامس قوله في تفسير قوله تعالى: حنفاء، أي معرضين مائلين عن سائر الأديان المخالفة لدين التوحيد. انتهى كلامه. وهو من تفسير اللفظ بلازمه لا بما وضع له، فإنه فسر الحنيفية والحنيف بالإعراض والمعرض، فإنهم عنده كانوا حنفاء لإعراضهم وميلهم. والحنف في كلام العرب موضوع أصلا للإقبال، ومنه يسمى الرجل أحنف إذا أقبلت إحدى قدميه إلى الأخرى. واللفظ يفسر بما وضع له لا بلازمه. وأشار إلى هذا بخصوص هذه اللفظة ابن القيم في مدارج السالكين. فالحنيف هو المقبل، والحنيفية هي الإقبال، ومتعلق الميل بها حينئذ من جهة إيش؟ اللزوم، فإنه إذا أقبل على شيء يكون قد مال عن غيره. ويسوغ التفسير باللازم ما لم يؤدي إلى جهل المعنى الصحيح أو الغلط فيه. فمثلا من التفسير باللازم المؤدي إلى الجهل بأصل المعنى ما تقدم في ذكر أن الذبح إذا فسر بإراقة الدم فهو تفسير باللازم، وحقيقته التي جهلت أن الذبح هو قطع الحلقوم والمريء. ومما أدى إلى الغلط فيه تفسير من فسر الرب بأنه المعبود، فهذا تفسير باللازم لا تفسير بما وضع له، تفسير باللازم لا بما وضع له. فالرب يدور في كلام العرب على المعاني الثلاثة متقدمة، وهي المالك والسيد والمصلح للشيء القائم عليه. ويلزم من ذلك في حق الله سبحانه وتعالى أن من كان ربا يجب أن يكون معبودا، وفرق بين تفسير الشيء بحقيقته وتفسيره بلازمه. والموضع السادس في قوله: واشتد عليهم عقابها خالدين فيها لا يفتر عنهم العذاب وهم فيها مبلسون. انتهى كلامه، أي لا يقطع عنهم العذاب وهم في النار آيسون. فالفترة الانقطاع والإبلاس الإياس، فالفترة الانقطاع والإبلاس الإياس. ومن اللحن الشائع قول الناس عند تحديد موعد شيء ما في الفترة كذا وكذا. فمثلا هذا البرنامج الأيام العلمية هو في المدة من غرة المحرم إلى الخامس، وليس في الفترة، لأن الفترة معناه انقطاع. فإذا قلنا في الفترة من 1 إلى 5 يكون بينهم ما في دروس، بس ترى فيه دروس، يكون المعنى هنا لغة أن ما فيه دروس، لكن اللغة العربية يقال هنا في المدة من كذا إلى كذا. والموضع السابع قوله في تفسير قوله تعالى: جزاؤهم عند ربهم جنات عدن، أي جنات إقامة لا ضعن فيها ولا رحيلا ولا طلب لغاية فوقها. انتهى كلامه. والإقامة في كلامه مأخوذة من العدن، يقال عدن في الموضع يعني أقام فيه،
عدن في الموضع أي أقام فيه. ومنه تسمية ما في باطن الأرض معادن، ومنه تسمية ما في الأرض باطن الأرض معادن، وواحدها معدن ولا معدن؟ من أين أتيت بهذا؟ وإذا قلنا معدن تصير في أعلى الأرض، لا، أتيت بهذا من الكسرة حتى تحفظونها، هذا لأجل الحفظ. معدن بالكسر أسفل، لأنها أسفل الأرض، وهذا من طرائق الحفظ، يعني الربط بين الشيء ومعناه. وقوله لا ضعن فيها أي لا شخوص من مكان إلى مكان، لا شخوص من مكان إلى مكان أي انتقال، فيقال ضعن القوم إذا برزوا من مكان إلى مكان. والفرق بين الضعن والرحيل أن الضعن يدخل فيه الرحيل وغيره، فإذا انتقل قريبا كان منتقلا يسمى ضعنا، وكذلك إذا سافر فقد انتقل وصار ضاعنا. وأما الرحيل فإنما يكون لما بعد، وأما الرحيل فإنما يكون لما بعد. ومنه قوله تعالى لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. نعم.